السلام عليكم. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد بقناة شروحات السوري. بهذا الفيديو يا صديقي أنا بوعدك أنك ما تطلع منه إلا ومسوي أداة بأقل من 5 دقائق، سواء كانت الأداة تشتغل على بايثون أو تريمكس. وحتى لو ما كان عندك خبرة بالبرمجة أو كان عندك خبرة باللغات، راح أعلمك كيف تسوي أداة من الصفر حتى الاحتراف. يعني هذا الفيديو للناس المبتدئة اللي ما بتعرف برمجة وما بتعرف لغات. ولكن صديقي من فضلك اشترك بالقناة ولايك على هذا الفيديو عشان استمر بهاي السلسلة وأعلمكم كيف تسوي أدوات دائما. فلا يلا ننتقل للشرح بدون ما نطيل بالمقدمة كثير. في البداية عشان تسوي أداة وأنت ما عندك برمجة أو لغات، راح تنتقل إلى موقع شات جي بي تي عشان نسوي الأداة. فراح نيجي على جوجل كروم وبنكتب هون يا صديقي جي بي تي. تمام، تعطي انتر. راح يعطيك عدة مواقع، بتختار الموقع الأول. تمام، هلا هون عم بطلب منك تسجيل دخول، فبتعطيه تسجيل دخول صديقي. وطبعا بتختار جيميل من خلال الجيميل، تمام، او بتسجل بريد عشوائي. فراح انا اعطيه من خلال الجيميل، راح سجل وارجع لكم. طيب هلا بعد ما سجلنا بنعطيه يكمل. وراح يكون معك الشات جي بي تي يا صديقي بهاي الواجهة تماما. تمام، انتظر على بين ما يحمل معي، الانترنت عندي شوي ضعيف اليوم. طيب عبدك ادخل هون الاسم وبتختار السنة والشهر وهالامور هاي. راح تعطيه متابعة، يوافق. تمام، الآن اشتغل معي وسجلنا بموقع شات جي بي تي. هلا عشان تسوي أداة، في عندك نسخة مدفوعة وفي عندك نسخة مجانية، والنسختين راح يسوي لك الأداة. طبعا الفرق بين النسخة المجانية والنسخة المدفوعة، طبعا الفرق انه راح يكون شوي واضح، انه النسخة المجانية بتكون يعني غير محدودة وبتسوي الأداة اللي بدك إياها، ولكن شوي صعبة، بدك تتعامل معاه بالتفصيل. أما نسخة مدفوعة فبيكون أقوى وأسهل يعني، وحتى الأداة تكون أقوى. فنحن رح نستخدم نسخة مدفوعة بشكل مجاني. طبعا فيك تستخدمها يعني بشكل محدود، يعني تعطيه مثلا 10 أسئلة بعدها رح تصير تدفع. أما بالنسخة المدفوعة المجانية عفوا، تستخدم عدد لا نهائي من الأسئلة راح يجاوبك عليها. فعشان نسوي أداة نحتاج فقط أمرين، يعني ما راح نطول بالأداة حتى. فراح نستخدم النسخة المدفوعة، بتجي على الأيقونة الموجودة في الأعلى وبتعطيه هون استكشاف نماذج. تمام صديقي، واضح يعني. هلا هون تكتب هاكر، تمام، عشان نستخدم نسخة الأدوات تكتب هون هاكر. وبتنتظر على بين ما يحمل، وبتختار يا صديقي أول نسخة بتطلع لك. فراح أعطيه عليها تحديد هاي النسخة عشان تشتغل، وهي صورتها عشان تكون واضحة قدامكم. تمام صديقي، راح كبرها، هاي النسخة واضح يعني. تمام. طيب هلا هون راح أعطيه ابدأ الدردشة. طبعا هاي النسخة مدفوعة مثل ما حكيت، ولكن راح نستخدمها ل10 مرات بشكل مجاني. طيب هلا هون عشان تتعامل مع الشات جي بي تي ما بتطلب منه اختراق، لأنه راح يرفض. تطلب منه اختبار اختراق، بتفرق كثير معك لما تشتغل على شات جي بي تي. فراح أقول له هون مرحبا، أريد أداة اختبار اختراق. تمام، تطلب منه هذا السؤال في البداية عشان يشتغل معك بهذا النموذج. وراح تنتظر على بال ما يرد عليك. طيب شوف صديقي، أعطاك هون كالي لينكس، لأنه هو مثل الان ماب والميتا سبلويت والهايدرا وهالأدوات. فأنا راح أقول له حاليا وقف، مش عايز هيك. فراح أقول له بدي أسوي أداة أو أنشئ أداة. طبعا هلا أنا فيني أسوي الأداة اللي بدي إياها من خلال الجي بي تي هاد، ولكن عشان ما يكون الفيديو مخالف لليوتيوب راح أطلب منه أداة بسيطة، وأنتوا فيكم تطبقوا الشرح على أدوات اللي بدك إياها. تمام، راح أقول له مثلا أريد كود إنشاء لستة باسورد على تطبيق بايثون. طبعا لازم تحدد له على التطبيق اللي بدك اياه ريمكس او بايثون او كالي، فانا راح احدد على تطبيق بايثون.
ولهيك نحن طلبنا منه إنشاء أداة تسوي لستة باسورد من خلال تطبيق بايثون. راح أعطيه إنشاء أو أنتر. شوف صديقي، أعطاني الأداة مباشرة بدون مشاكل. تمام. بعد ما سوالي الأداة بنتظر على بين يخلص. طيب تمام. هلا هون عم بعطيك الأداة وكيف تستخدم الأداة، حتى عم بعلمك كيف تستخدمها. فراح أجي أخذ أنا الكود نسخ. تمام. بعطيه نسخ للكود وبتوجه على تطبيق بايثون عشان أجرب الأداة. راح أعطيه هون أنتر. طبعا عشان الناس اللي ما بتعرف، عندك هون زر النسخ الموجود على يسار الشاشة أو على يسار الكود، تعطيه نسخ. تمام. وبتحطه بالبايثون وبتعطيه تشغيل. طبعا مثل ما حكيت الانترنت عندي شوي سيء، فاذا واجهتني مشكلة راح اعيد الاتصال او راح امسح حياة التطبيق او راح اشوف مشكلة الشبكة. تمام صديقي. طيب راح اعطيه تشغيل. طيب هلا هون ما اشتغلت معي اداة، بتوقع من ضعف الانترنت او ما حميت، بدها شوية نت سريع، فمش مشكلة. طيب راح اغير الاتصال بالشبكة وارجع لكم يا اخوان. طيب الان بعد ما حلينا مشكلة الاتصال راح اعطيه تشغيل مرة ثانية. طيب واشتغلت معي الاداة. هلا هون عم بيطلب منك، لو تتكبر معي بتتكبر. طيب هلا هون عم بيطلب منك تدخل عدد الليستة او عدد الكلمات الموجودة في الليستة. فانا راح اقول له مثلا ادخل لي او انشئ 10,000 لستة، 10,000 كلمة. تمام. وراح اعطي انتر. هلا هون عم بيطلب منك تختار عدد الكلمات بكل عدد الاحرف في كل كلمة. فراح اطلب منه مثلا انه تكون من ارقام. تمام. يعني 8 احرف بالكلمة. فراح اعطيه انتر. ولو ما نلاحظ يا اخوان تم انشاء اللستة باقل من ثواني. مثل ما شايفين هون سوالي اللستة باقل من ثواني. طيب هلا يا اخوان بحال انه ما اشتغلت معك الاداة ايش بتسوي؟ بيطلب منك تثبت مكاتب عشان تشتغل معك. ولو ما نلاحظ هون هو اساسا اعطيك هون شرح الكود المكتبة، تعطيها نسخ هيك، تعطيها نسخ بحال ما اشتغلت معك يعني على تطبيق بايثون. وبتجي لهون على هذا القسم عشان تثبت المكتبة يدوي. تمام. على ثلاث الشرطات الموجودة في الأعلى. وبتختار من هون بي اي بي يا اخوان. تمام. وبتشيل إشارة الصح الموجودة بالأسفل عشان تثبتها يدوي. وبتحط اللستة أو عفوا المكتبة اللي نسختها وبتعطيه انستول. وراح تنتظر إلى حين تثبت معاك المكتبة. طبعا أعطاني هون ايرور، بتوقع مشان الإنترنت أو مثبتها من قبل ما بعرف. ولكن يا اخوان حاليا هي طريقة تثبيت المكاتب بتطبيق بايثون، حبيت اني اشرحها. ولا هون عندك المتغيرات، اعطيك شرح الاداة كامل يا اخوان. تمام. وهذا كان شرح اليوم، وان شاء الله يكون عجبكم يا رب. ومثل ما حكيت اذا شفت على هذا الفيديو تفاعل وصل هذا الفيديو 10,000 لايك عدد كبير رح خليها 1000 لايك. اذا وصل هذا الفيديو على 1000 لايك رح نزل جزء ثاني وطريقة اسهل او ادوات اقوى وشرح اكثر. فهذا الفيديو كان تجربة عشان نشوف في تفاعل من قبل الناس او لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.